bounds. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم مرة تانية. طبعا أحب أبارك لنادي الزمالك إن هو قدر يخسر من شباب رياضي ريال مدريد الجزائر النهاردة. قدر إن هو يخسر طبعا على أرضه وسط جماهيره. كان بيلعب طبعا النهارده فرقه كواليتي بتاعها عالي جدا، طبعا اعلى من متخيلاتنا ان احنا ما بنشوفش كوره. طبعا احنا كنا بنلعب ريال مدريد فرقه عادي طبعا، واحنا المفروض نكسبه 37-0، فده عادي يعني. فطبعا هم النهارده كانوا بيلعبوا طبعا اقوى فريق في العالم، شباب ريال مدريد الجزائري. والمفروض ان احنا كنا النهارده نشوف ان ده طبيعي ان نادي الزمالك العريق الكبير اللي عنده لعيبه ملهاش حل ان هو يكسب النهارده. بس للاسف طبعا مع الكواليتي وفرق العقليات بين طبعا شباب ريال مدريد الجزائري ونادي الزمالك، قدر طبعا ان هو يكسب ويخطف الماتش طبعا بجون، طبعا بعد ما كان الزمالك مسيطر على اغلب المباراه، لان طبعا كان المفروض اصلا شباب ريال مدريد الجزائري النهارده يكسب 3-0 على الاقل. لكن طبعا ده عادي، وطبعا عادي ان انت تيجي تحفل عليا عشان خسرت يوم 4 من ريال مدريد في سيمي فاينل كاس عالم الانديه. ده طبيعي وده عادي. يا جماعه نتعقل شويه. انا كنت بلعب ريال مدريد وخسرت، وكنت مأدي وكنت عامل اللي عليا، بس التوفيق ما اختلفناش. النهارده كنت بتلعب فريق الجزائر يعني. يا جماعه ايه، انت مش عارف تهدف، انت ما عندكش اصلا فرص، ما خلقتش فرص جامده قوي نقول ان انت عملت بهدلت الدنيا. مفيش تكتيك، ده كور كلها حاجات فرديه. فيا جماعه نهدى شويه ونتعقل شويه. انت النهارده طبعا بتخسر كل الماتشات دي طبعا عشان تقدر مثلا في احلام اليقظه ان انت تاخد دوري الابطال وتقابل طبعا ريال مدريد في كاس العالم للانديه. طبعا كل ده في احلام اليقظه، بس عندك انت ان انت النهارده خسرت اهم ماتش في دوري ابطال افريقيا سنه 2023. اول 3 نقاط انت خسرتهم على ارضك وسط جماهيرك. يعني انت طبعا كل ده بتخزن ريال مدريد عشان لما تقابلها في احلام اليقظه تقدر طبعا تكسبها 37-0، لان كنتوا فرقه جامده قوي. انما الايه طبعا لما يخسر منها 4 فتقعد تقول لها ب4 وان انت رحت مش عارف ايه. لا، انا رحت لعبت ريال مدريد واللعيبه والمدير الفني طبعا كارلو انشيلوتي ومعظم الصحف الاسبانيه كانت بتشيد باداء النادي الاهلي، بتشيد ان احنا ادينا ماتش كويس، والنتيجه دي قاسيه جدا على النادي الاهلي. ما كان المفروض يبقى فيه احسن من كده النادي الاهلي. لكن طبعا انت مش شايف الكلام ده كله. انت كل اللي انت شايفه ان انت شايف ان انت تفرح عشان الاهلي خسر بطوله، عشان الاهلي خسر، عشان الاهلي تعادل. مش بتفرح ان فريقك هو اللي كسب، لا. يعني انت زعلك قوي لما الاهلي بيكسب، وفرحتك قوي لما الاهلي بيخسر. انما انت فريقك بيعمل ايه او لعيبتك بتعمل إيه؟ انت عمال تنفخ فيهم لحد ما فرقعوا في وشكم. مفيش طبعا الكلام ده. طبعا انت بتفكر، بس كل اللي بيفكر فيه يا جماعه الاهلي عامل ايه النهارده؟ كسب ازعل، الاهلي خسر يا ده عيد بالنسبه بطوله خدتها النهارده. فالف مبروك ليكم، نفخ لاعبكم ونفخ الاداره اللي عندكم. ويا جماعه لو انتوا عايزين تشوفوا المشكله مش في اتحاد الكوره، ولا المشكله في الاتحاد الافريقي، ولا الاتحاد الدولي لكره القدم. والله المشكله عندكم، بس انتوا مش عايزين تشوفوها، او انت بتكابر انك تقول عشان ما يقولش ان انتوا كان عندكم حق قبل كده لما قلتوا ان المشكله جايه من عندنا احنا. فهارد لك لنادي الزمالك، وما تبقاش تحفل قوي الا لما تشوف ماتشك اللي بعد بيومين، لانك انت النهارده كان شكلكم وحش قوي. ربنا معاكم، ربنا معاكم ويرجعنا نادي الزمالك اللي احنا كنا نعرفه وجماهيره طبعا، لان فعلا معظم الجماهير اللي موجوده النهارده في نادي الزمالك فيهم فئه كبيره جدا بتاخد ارائها من خالد الغندور. يا جماعه بتاخد ارائها من قناه نادي الزمالك، ما بتفكرش، ما بتعقلنش الامور، لا هي بتشخصنها بس. فربنا يكون في عونك. السلام عليكم.